كما كتشوفوا راه كنستعدوا لواحد الرحلة ديال نمشيو نعوموا ونصيدوا شويه، يعني غيكون فيها كل شيء وغيكون تكون مليئة بالمفاجآت. خوت هي كنراقبوا المعدات ديالنا، يعني المعدات اللي غنصيدوا بهم، مثلا دوك les bobines كنغسلوهم. المهم تابعوا معنا المراحل كاملة حتى لنهاية هذه الرحله. نصيدوا او نتبحروا نعوموا، كنشوفوا كنراقبوا يعني l'application ات التيار والامواج، العلو ديال الامواج والرطوبة وعده امور اللي كيكون الصياد يعني يعرفها ويراقبها قبل ما كنحاولوا نفحصوا المعدات ديالنا اللي غادي نصيدوا بهم. مثلا هاد les bobines كنديرهم في واحد الطاسه ديال الماء لواحد المده، vérifier المسائل الاخرى، نشوفوا شنو خاصنا وشنو خصنا نشريو وشنو عندنا. يعني خيط وصناره اللي غادي نصيدوا بهم كنحاولوا نربطوا شويه، واحد نوصلوا للبحر كن lancer يو direct وكنقراو داكشي اللي خصو يتغسل يتغسل يتنقى. نديروا لهم شوية ديال الزيت، زيت ديال العود او زيت ديال الماكينه. كيكون ال moulinet كيدور بواحد السلاسه، يعني ما كيبقاش كيدير واحد الصوت او لا شي حاجه. المهم واحد الخرجه ناجحة الاخوان. غادي نمشيو نوجدوا شي حاجة ما ناكلو، غنهزو نمشيو لواحد المحل نشوفوا شي حاجة اللي غادي نوجدوها اللي غادي نتعشاو بها. داو المسائل ديالنا من عند دواجن الريف، كاين عندهم الجودة وداك الشيء يعني متنوع، اللي بغيتي راه عندهم تمايا. وغادي نبداو المسائل ديال الحلويات. اخ سي محمد اجي تشوف اللي خدينا كلشي موجود. خوتي راه كنوجدو كن préparer يو المسائل اللي غادي نحتاجو كاملها. ها هي هنايا هادشي بحال اللي راه حنا مدجاجين، فهمتوا كيفاش؟ او غادي غتعرفوا الشاطئ اللي غادي نمشي عنده. باقي لنا دابا الطعمه، غادي نمشي عند صحاب اللوازم ناخذ داك الطعم اللي غادي نحتاجوه. الاتجاه الى البحر. واحد القهوة عند واحد الاخ ديالنا الصديق ديالنا، ديما كنمشيو للبحر كندوزو كناخذوا شي قهوة. غاديين شاطئين الطريق. هاد السويقه راه معروفة هنايا مع طريق ديال بوعرد. هي هادي. دابا راه كانت باقي لنا الطعمه هي التالية وشي مشروبات وشوية ديال الماء. والسي محمد راه عنده الطعمه حتى شي حاجة راه قريب هنايا، يعني جا في وسط قرية عركمان، يعني التليفون هي النمرة ديال الهاتف كاينه وعنده داكشي ال matériel، يعني شي حاجة خير. المسائل كاينه كلشي موجود، داكشي ديال spinning هادشي اللي كاين راه كنجيو عنده، راه كاين في وسط قرية اركمان حدا حمادي هادي، وقريب الاخر الدخلة ديال الواد اللي باغي يمشي للواد، les plages اللي كاينين. واخيرا اخوتي احنا وصلنا للبحر، المكان اللي غادي نجيو ليه شاطئ المهندس اللي جينا له وكنجيو له مرات عديدة. هذا الشاطئ هذا عندنا فيه ذكريات ديال 20 عام، لاننا حنا كابناء المنطقة كنعرفوا هذا المكان وكيعرفونا الناس هنا، كنجيو هنا كنتبحروا كنصيدوا. باش معروف شاطئ المهندس بهذا الكوم، يعني chambre ات محلات كيكريهم العائلات، ولكن كيخصك تعيط لهم وتشوف معاهم لي كاين عده شواطئ، يعني كتجي كت placer فين بغيتي نتايا، وكاين يعني بحر شاسع. قرب معايا. هنايا. لهاد la plage هذا اللي كاينه، راه كاين عامر الشبكة على واحد الامتار قليله من الشاطئ. هادشي راه ممنوع، قبل تما تشدو شي شبكه، راه حشومه هادشي. الانسان خص يراجع شويه، راه فين ما مشيتي الحوت راه كاين القدام. بدلنا المكان الخوت، مشينا لواحد البلاصة اللي هي زوينة شويه، فيها حتى هما الناس كيعوموا، ماشي الشبكة هنايا حداك، راه يقدر شي دري صغير يتعكل. فين غادي نديروا واحد الكيطونه، واحد la tente، عندنا كلشي غنصنعوها، وانا راه كن préparer هاد القصيب غادي نوجدهم. هذا هو البحر معروف هاد الشاطئ بال coquillages، قليله الرملة ولكن قليله بنسبة قليله، غالب على طول ديال الشاطئ. راه هاد الشاطئ ديالو لواحد الواد سميتو واد بوقانه، معروف بين واد بوقانه، وشاطئ راه زوين يعني ديال العائلات، كيجيو يصطافوا هنا كياخذوا راحتهم، ما كاينش. غنستغلوا الفرصة وندخلوا نعوموا شوية انا والاحباب والاصدقاء والزواعر معنا نتبحروا. باريو الخوت القصيبات ديالنا، ها واحد 3 4 ديال القصيبات بهم، ومع هذا الجو هذا الرا الشمس دابا راه كتغرب، ديال راه كيوجد، وغادي ن lancer رحله باكملها. واخيرا انتهينا، راه يلاه لونسينا الخوت، هما 4 القصيبات، ها جوج فين كاينين، جوج فين هذا الدود المحلي ديالنا ديال هذه المنطقة، راه كيجمعوه في بحيرة مارتشيكا. وثانيا العكريش او ال crabe، ها هو هذا راه معروف كيصيدوا به الصياد. وثالثا راه شفتوا الخوت هذا كيكون مخبع هنايا، ها هو فين مخبع. وثالثا كاين هاد الطعم هذا، 4 ديال الطعمات. هذا بطاطس البحر او ما يعرف بافزداد، كيجي من واحد المنطقة ديال الغرب، كيجيبوه خوتنا والاصدقاء ديالنا هنا راه كيبيعوه. حتى هذا راه معروف كيضرب عليه الشرغول الحوت كامل. راه يلاه بدينا لونسينا ان شاء الله، باقي ليلة طويلة، كاين مفاجآت، والمفاجاه الاخيرة هي اللي غادي تعجبكم كامل. هلا في سد زاد عاود غاتمو. جو ولا اروع، سكون وهدوء، يعني داك stress وداك الصداع اللي كاين في المخ ديال بنادم راه كيخرج، خصوصا من كاين هاد واحد يعني داك الصوت ديال الامواج اللي كيحيد هاد. وان شاء الله راه مدوزين واحد الوقيت زوين حنا والاصدقاء، غادي نديروا واحد المهام اللي هو زوين يعني غيعجب كلشي. سي انس شنو عندك تمايا؟ شي حوته ياك؟ جلسه معتبره انا والخوت والاصدقاء على الموجه ديال البحر، واحد الشاطئ، شاطئ ديال ال coquillages، coquillages فيه واحد السكون كاين اليوم، وكلشي فوق الشوايه كما كتشوفوا. ما كرهت لكمش شي تبحيره بحال هادي، ربي يحفظكم كاملين خوتي العزاز، تحياتي لكم. كاين الدعوة سخون، شوف المراكت تقول بحال اللي راه شاويين هنا بقرة. سي عبد الغفور هو داير لنا الجميلة، دي على جميلة، اجي نشوفوا يا فوق الشوايه اسيدي. مرحبا بكم. الخوت اي واحد بلاج اي شاف شي كوستا شي شاط دي راسو وحدي ولادو، اشوفوا الشبكة 50 متر ولا 60 متر اللي مسافة، راه المنكر والله ما واصله 50 حبه صغيرة كردوها للماء. طلوع الشمس، واحد الجو ولا في الاحلام، يعني جو. غادي ننصح اي واحد كيجي للبحر. يحاول داكشي اللي يعني منين كيسالي كيبغي يمشي بحالو يجمع على الاقل غير المحيط اللي كان فيه، يعني داك القشور وداك البقايا ديال الطعام اللي كلا يجمعها. الميكا عمرناها 10 دقائق، درنا ربحنا شوية ديال الاجر وطوعنا شوية في سبيل الله، ودابا غادي نعقدوها. شوفوا تكون راه المحتوى هو هذا ديال النظافة والمحافظة على البيئة، راه كنديروا المجهود ديالنا. ربي يحفظكم، شجعونا.